فيقوا فيقوا عيقوا على الملك شفاهم نعسين طول ما شاف الفلوس ديالكم ما نعرف سويسرا ما نعرف بنما وانتم ناقصين ولا على بالكم يا المغاربة فيقوا فيقوا وعيقوا يا المغاربة فيقوا فيقوا وعيقوا الملك شفا ولعبها عليكم لحليكم الانتخابات وانتم تيقتوا لكن الانتخابات لا يحزنوا هو اللي حاكمكم هو اللي شفركم يا المغاربة فيقوا فيقوا وعيقوا تقولوا هادوك اللي دايرين به ماشي هو وراه هو اللي مخليهم يديروا ما بغاو حيت هو واخد الطرف الكبير ويجي يقول لكم اين الثروة يا المغاربة فيقوا فيقوا وعيقوا على الملك شفا وانتم ناقصين. خوتنا المغاربه السلام عليكم، تحيه نضاليه الى جميع الاحرار. اليوم غادي نهضروا على الفوسفات. كي كتعرفوا كاين فات خرج واحد التقرير ديال واحد الاعلاميه امريكيه يعني اللي كانت هضرات على الارقام اللي كيعطي لو سي بي هي كلها ارقام اللي هي مغلوطه اللي كتذكري حتى الدوله المغربيه يعني وكان نشرات يعني واحد الصحيفه ديال نورتن ماينز يعني واحد التقرير على هذه المساله يعني الامريكيه المتخصصه في المعادن مقالا كذبت من خلال كل الارقام التي يتم الاعلان عنها بشكل دوري حول مداخيل المغرب والفوسفات ونسبه الارباح التي يجنيها اول مصدر للفوسفات في العالم مصدر للفوسفات في العالم. الصحيفه الامريكيه اكدت ان المداخيل ثاني منتج للفوسفات بعد الصين فقط في 6 اشهر تفوق يعني 2.5 مليار دولار يعني في 6 شهور يعني دونك هنا حسب الارقام اللي كيقولوا هما هنايا يعني كنهضروا على واحد 5 ديال المليار ديال الدولار. نقدر نقول لكم حنا اليوم كجمهوريين مشينا ابعد من ذلك، وهنا احيي الجمهوريين اللي كيدخلوا يعني لي زورديناتور وكيبقشوا في الدوله وكيحاولوا يجبدوا لكم الحقائق باش تعرفوا حجم يعني الفساد فين واصل اليوم في المغرب. غادي ندخلوا غادي نقراو واحد يعني مراسله خارجه من الديوان الملكي بيان سور. هذه سي نوت صيفطوها لو مينيستر مع العلم ان حتى هاد الارقام راه ملعوب فيها ماشي سميتو دونك من خلال واحد لو ديجوني يعني واحد مأدبة غداء اللي كانت ما بين القادري السكرتير جنرال ديال الجروب اوفيس الشريفيه ديال الفوسفات يعني حتى الفوسفات ولا شريف لان كل حاجه فيها الفلوس هي شريفه بالنسبه للملكيه. J'ai l'honneur de porter à la connaissance de Monsieur le Ministre que j'ai participé à un déjeuner de travail organisé par Monsieur Mohamed Al-Qadiri, secrétaire général de l'OCP, le jeudi 12 juillet 2012. هادشي في 12/6/2012. Cette réunion fait suite à celle ayant eu entre Monsieur le Ministre et Monsieur Moustapha Tarrab, président directeur général de l'OCP. ديال يعني من مور يعني ديال لو 29 مي يعني التتمه ديالها. دونك هنا غادي نمشيو ما يهمنا باش سميتو انا غنخلي لكم لي دوكيومون باش يمكن لكم تقراوهم على خاطركم ترجموهم اكسيتيرا. هنا كيتحدث الفوسفات وهو يعني ماده ما يقدرش يستغنى عليها العالم، مهمه اكثر بكثير من حتى البترول. هنا غادي نمشيو لا برودكسيون أنا اللي كيهمني هنا وهو la production marocaine de phosphate a été de 28 millions de tonnes
plaçant le Maroc au 3e rang mondial. حنا دونك الا شدينا 28 مليون طن وحنا غادي نديروا لها واحد الثمن اللي هو يعني لا ميديا اللي هو ديال 100,000 ريال. ما نساوش بان الفوسفات ومشتقاته يعني راه كان يتراوح في واحد التاريخ ما بين يعني كان الى رجعنا ل 2008 راه كان كيلعب لان ما كاينش الفوسفات، راه كاين الفوسفات والتي اس بي والدي ا بي وحتى لي زاسيد، يعني هادو راه سي دي ديريفون ديال سميتو ديال الفوسفات. ما نساوش بان مثلا في 2008 راه كان كيلعب في حدود 1,200,000 فرانك للطن. هذا الداب التي اس بي كان كيلعب في حدود مليون. الفوسفات بروت كان كيلعب في حدود 3500 4000 درهم. اذا حنا غادي نديروا لا ميديا، فهمتيني، غادي نشدوا سيدو غنديروا حساب فندغل اللي دا البردعه واللي دا البغل، غادي نديروا ليه حنا غير 100,000 ريال صافي، غير 100,000 ريال. اذا الا شدينا 28 مليون طن وضربناها في 100,000 ريال، عرفتي فين غتخرج اخويا؟ غادي تخرج في 14,000 مليون ديال الدولار، بمعنى 14,000 مليار مغربية. هذا هو الرقم اللي حسب التسريبات دابا اللي مشينا جبدنا ليهم من عندهم هما، اللي هذه ما كيديكلاريوش فيها. وهنا راه ما كاين لا دوله كديكلاري هاد لي شيف لا حتى شي حاجه. هاد لي دوكيومون راهي سون توب سكري، حنا راهم تجبدوا لاول مره ثاني. وكنشكر الناس اللي كيجبدوا واللي كيسهروا على هاد المسائل وكيجبدوا كيلوحوا الشعب المغربي باش يعرف. دونك موراها كي كتعرفوا كي كتشوفوا في هاد يعني لو غرافيك انه هو عاوتاني غادي يعاود يهبط شي شويه الفوسفات، ومن موراها غادي يعاود يطلع، فهمتيني. لان ما نساوش بان بينما الا مشينا لو سيت مثلا ديال لو سي بي غادي نلقاو بانهم هما مديكلارين يعني واحد لو شيف خليه هو ديال 4,24 مليار دو دولار. ايوا اش جاب 4 ديال المليار ديال الدولار ل 14 مليار ديال الدولار؟ فين مشات 10 المليار ديال الدولار؟ اين الثروه؟ السي بوعزه اللي كيسول على الثروه. غادي نمشي نشوف واحد المساله اخرى وهو الغريب في الامر، يعني من زيدنا نعاودو نرجعو نقراو شنو كاتبين هاد الناس هنا. يعني احنا عندنا اون غيشاس ديال تقريبا الاحتياطي اللي عندنا راه كافينا لواحد 600 ولا 700 سنه، يعني يعيش بها المغرب. ما نساوش بان هذا الفوسفات هو يعادل حسب جون افريك كنعرفوا بانها راها تابعه يعني، وخلاو ان هي فرنسيه، النظام المغربي كيخلصها كيعطيها الفلوس، هي بفمها كتشهد بان الفوسفات ديال المغرب يعادل القيمه ديالو البترول ديال السعوديه. فوسفات المغرب يعادل قيمه البترول ديال السعوديه. دونك وهو اهم بكثير، لان يقدر الانسان يوقف من الطوموبيل ولكن ما يقدرش يوقف من التغذيه من الماكله، لان والمستقبل هو ديال الفوسفات، فهمتيني. وهذا الشيء راه هذه سنين هما يستغلون هذه الارقام، ويعني راه اموال باهظه الشعب المغربي اللي انت مازال كتنتظر شي اصلاح ولا ما نعرف. شي وحدين جالسين كيتسناو ان الملك غادي يسود ولا يحكم ويعطيهم السلطات ويقول لهم اجيو حاسبوني واجيو تحاسبوا معايا في داك الشيء اللي سرقت ايتترا ايتترا. دونك ملي كنزيدو نبقاو نقراو هنايا كاينين بعدا واحد هذا دوبوي كيلكو زاني لو سي بي اي كونفرونتي اون كومبان فيرولمون اوركستري بار لي او ان جي بيان سور، لان كاين منظمات حقوقيه لا في النرويج ولا في الامريكان ولا في نيوزيلندا ولا حتى في اسبانيا براسها اللي كتغوت على البترول على الفوسفات ديال بكرة، لان الفوسفات ديال بكرة كي كتعرفوا بكرة هي ما محسوباش على المغرب، هي محسوبه على لا زون السود ديال المغرب ما يسمى بالصحراء الغربيه. والصحراء الغربيه ما تنساوش بان راه جوج ديال الباطويات راهم حاليا مسيزين في ديال لو سي بي، واحد في جنوب افريقيا والاخر في البنما، لان
كيسميوه بحال فوسفات مسروق، مع العلم ان لو سي بي هي براسها كتقول لك ان هي كتاخذ غير 2% من داك، يعني لا برودكسيون ديالها كامله هي غير 2% من هذاك الفوسفات. دونك يعني 98% هو راه داخل في المغرب. حنا كنهضروا على هذا علاش؟ لان هما مادام ان الصحراء كيسميوها دوليا مناطق يعني اللي متنازع عليها، مازال ماشي ما عندش المغرب بوحدها. وراكم شفتوا حتى يعني المحكمه الاوروبيه الدوليه يعني في لاهاي انها لغات وكتقول وكتشرط بان جميع الاتفاقيات اللي غادي يكونوا من هنا لقدام، يعني لا ديال الصيد البحري ولا ديال اي حاجه ما غاديش تكون داخله فيها لا زون سود، بمعنى الصحراء. فهمتيني؟ دونك اشنو داروا هاد الناس؟ فهمتيني؟ ما نساوش بان الهند كليوم هنا عندك الهند اللي هي سابع يعني كليا عالميا بالنسبه لو سي بي اتسيتيرا، ديسبوز دان بيرو دو ريبريزونطاسيون دون لو بريزيل. تاع هادو لو سي بي مشاو داروا واحد البيرو في البرازيل. المهم انا نلخص لكم الخلاصه اللي كاين هنايا، وهو ان دابا شنو دار يعني الملك، وهو هذا التعاون ديال جنوب اللي في ديال افريقيا، وباغي يمشي اتاكي حتى يعني امريكا اللاتينيه. هو غادي كيرشي فيهم، كيعطيهم، لان الرشاوي اللي كتعطى لهاد الدول باش يرضيو علينا حنا، باش يقولوا الصحراء مغربيه ولا فهمتيني، ولا يوقفوا مع المغرب، هي كلها رشاوى كتعطى من فلوسكم ايها الشعب المغربي. لان عارف النظام المغربي الا مشات ليه الصحراء راه غادي يتقسم ليه ظهرو مزيان. دونك ملف الصحراء هو ملف اللي هو حساس، وجالس كيعطي في الفلوس لا للدول. يعني كاين بعض الدول اللي كتاخذوا فابور كادو، كاين بعض الدول اللي كتاخذوا واحد الاثمنه اللي هي رمزيه اقل بكثير من الفلاح المغربي، بينما الفلاح المغربي راه كيشري بزباله الفلوس. وراكم شفتوا معاناه الفلاحين يعني كيفاش كيتشكاو بسكن و ايتترا ايتترا. دونك اشنو داروا؟ اشنو خموا هما باش يعني جا يعني السي القادري اشنو بروبوزا ليهم؟ انهم داروا واحد اون اسوسياسيون ابيت نون لوكراتيف، يعني جمعيه يعني اللي ما عندهاش ارباح، اللي هي غادي تولي تشري، يعني هي دائما ديال لو سي بي. يعني باش دابا الامريكان ما تاكوزيهمش بانهم كيخريو يعني الدول الاخرى وسميتو، اشنو داروا؟ يعني داروا اون اسوسياسيون جمعيه اللي خيريه. تصور معايا دابا نتايا شو المغرب شحال فيه ديال الفقراء وشحال فيه ديال الناس المحتاجين، ياك؟ اش كيدير المغرب؟ كيدير جمعيه خيريه اللي غتبدا تشري الفوسفات، ياك؟ من عند المغرب. دابا هما غيشريو من عند ريوسهم، فاهم باش كيفاش يلعبوا على سميتو. وهما ملي غيشدوا هذاك الفوسفات، هذيك الجمعيه هي غادا تعطيه كادو لواحد العدد من الدول، ولا غادي تبيع بواحد الثمن اللي هو سميتو. هي اصلا بيسكو إلي أبيت نون لوكراتيف، بمعنى مني يسالي العام ما خاصها تدخل حتى شي فرانك دو بينيفيس يكون عندها في لي كونط ديالها، بمعنى خاص كاع داكشي اللي دخل عندها خاصها تخسرو، بمعنى تخرجو تعطيه كادو للدول سميتو. ها هي سميتها لا ام سي achèterait à l'OCP les quantités nécessaires de phosphate, sachant que préalablement à leur livraison aux pays concernés, ces phosphates seraient payés grâce à un don. الهبة عطي الفوسفات المغربي للدول الأخرى par la fondation l'OCP. يعني la fondation l'OCP elle-même alimenterait le groupe de l'OCP. هي اللي غادي تبدا تمول هذا الجروب وتعطيه الفوسفات. Dans cette manière, les apparences seraient sauvées et l'opération s'inscrirait dans un cadre légal. باش هاد الرشاوي اللي كيعطيوه هما لهاد الدول سميتو غادا تكون بواحد الطريقه قانونيه، ما تكونش فيها متابعه، ما تكونش فيها يعني اتهامات للدوله المغربيه. La conclusion, le secrétaire général du groupe de l'OCP a émis les propositions suivantes et l'organisation s'avère موراها تجمعوا لا ام جي سي و l'OCP و l'AMCA
afin de mettre au point une convention باش يديروا واحد الاتفاقيه. هذو الخوت راه يعني سي دو دوكيمون اللي خارجين من دار المخزن. ايوا واجي سولنا حنا قول لنا اين هي الثروه السي الملك والشعب المغربي لا دوا عطيه العصا، فهمتيني. وهذا هو اللي كاين. ديرنييرمون عاوتاني لي بخي راهما طالعين، فهمتيني. لي بخي ديال الفوسفات يعني راهما عاوتاني طالعين، لان كاين طلب عليه ومازال غيكون لنا الفوسفات، وهو واحد ها هو كي كتشوفوا في هاد ليفولوسيون دو كور انترناسيونال ديال الفوسفات. ها هو عاوتاني الاثمنه طالعه طالعه طالعه. راه عرفتي راه ملايير، عرفتي ما معنى 14,000 مليار مغربيه في العام. وتصور معايا شنو يمكن ليها دير لكم الشعب المغربي. انا ما فهمتش علاش مازال الناس يعني متشبته بملك شفار، هل اللي باغي يجيبو يسود ولا يحكم، حيت هو ما نعرف خايف ولا مخزني. انا اي واحد اليوم كيقول لي غادي نجيبو الشفار السادس نديروه يسود ولا يحكم، يعني انت باغي تجيب لنا خويا الشفار الفساد، باغي تجيبوا لنا يعني رمز تحطوا لينا، حطوا لنا كاع في الرون بوان دير ليه شي ستاتيو نبقاو ما نعرفش شنو الحماق كيفاش هاد الناس كيفكروا. وها نتوما كتشوفوا الفلاح مسكين كياكل العصا، راكم شفتوا كي كيتشكى لانه واكل العصا مسكين كيخدم فابور. و10 ديال المليون، فوق 10 ديال المليون، يعني اكثر تقريبا نص مليون السكان ديال المغرب كيعيشوا بدولار ب 10 دراهم في النهار. كي كيديروا لها ما نعرف مساكن الله يحسن العوان. وها نتوما اموال الشعب المغربي ها هي جالسه كتفزع، كتعطى هنا وهنا رشاوي، وكتعطى سو فورم دو سميتو. يعني هنا كنشوفوا بان الدوله كتشفر في النظام المغربي الملكيه، يعني كتشفر في الثروات ديالنا. انا راه قلتها لكم شحال من مره، راه انت ولد البلاد راه غيعطوك العصا، والبراني غيعطيوه الفلوس وغادي يرشيه وغيعطيوه سميتو.